السيد اللي طلع السوفي ذاك وحكى لك على الحديد وقلت له انت لما تبيعوه؟ قال لك نبيعوه للتركي. انا خدمت في l'usine توسيالي وهران، جاي في بالطيواء. شوف على بالك باللي هذا l'usine سيد احمد هذا اللي حكى لك عليه، اقسم بالله العلي العظيم غير وحده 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 ميزانية نتاع دولة، هو اقتصاد نتاع بلاد complet. على بالك باللي تركي هذا واش راه يدير؟ والله غير يخرج في الحديد، يخرج في السوق الحديد، يخدم الحديد، les plaques تاع الحديد يخرج فيه شغل. كيفاش نفهمك؟ يخرج الفايه نتاع الحديد فيها 20 طون، 200 قنطار. تشوف السيميات اللي يروحوا من عنده هو ال port تاع وهران، تشوف الحديد اللي راه يخرج فيه يدي فيه للخارج. عليها الحديد راه زاد، الكماين اللي خرجوا الحديد نتاع البناء. الحديد اللي يخرج. بارك الله فيك، اقسم بالله غير الاف الكماين تروح l'usine تلقاهم خارجين. وين رايحين؟ رايحين لل port. الجعبه يخرجوا الجعبه. انا في حياتي يخدم حتى الجعبه هذيك تاع الغاز الكبيرة، انا في حياتي ما شفت ال pipe هذه، انا في حياتي ما شفتش الجعبه فيها زوج مترات في القطر نتاعها وفيها قريب 18 متر. يخرج شيء عظيم نتاع حديد، والحديد يخرج. كاين سيميات remorque spécial يهزوها معايا. Spécial يديروهم spécial ب l'escorte، تروح الجدارميه يسكورتيو فيهم من بالطيواء لل port، يدخلوهم لل port، يطلعوا يشارجيو في ال bateau ويخرجوا للخارج. Ça dépend يدي فيهم للترك ولا يدي فيهم لاسرائيل ولا يدي فيهم للامريكان. من l'essentiel الحديد الخام اللي راه يخرج من ثم، شو راك فاهمني؟ يخرج فيه. لا لا، ماشي rouleau، ماشي rouleau، راه يخرج فيه. شفت شغل يا ولدي يخدم. و l'usine هذا لداخل، l'usine لداخل tellement راهم زادوا كبروا فيه، زادوا شراو الارض من عند الشعب وزادوا كبروا فيه. على بالك كيفاه يستعملوا التراكه، كيفاه لداخل عادوا خرجوا في الوخره الاخيرة، عادوا دايرين les agents sécurité، دايرين لهم دايرين الدرون في وسط l'usine، هو اللي يعسوا بالدرونات، يدوروا الدرونات فوق يعسوا فيه. Usine عظيم، ماني نقول لك usine عظيم، usine عظيم. هذا التركي انا يقولوا برك، يقولوا صرا مشكل العام اللي فات مع الوالي تاع وهران، قال لهم ما تفرغوش على شط البحر، كانوا يطيشوا في المواد السامة يطيشوا، دايرين décharge. هذا التركي شاري من عند البلدية décharge، ومن بعد شغل طلع عليها الاعلام، الشعب الشكاو الفلاحين، داير décharge يطيش قريب للبحر. راك معايا؟ يطيش الموالي وديرون جاه موالي وواحد والله زوج كيما نقولوا حنا عندهم سلطة في وهران، ديرون جاه. راك معايا؟ مانيش عارف ديرونجاوه هذا التركي، مانيش عارف ديرونجاوه بهم حب الوطن ولا ديرونجاوه يحوسوا على التشيبه تاعهم، شغل خلقوا له مشكل. واش داروا؟ حنا كنا ثم حبسونا، حبسوا كاع الكماين، حبسوا كل شيء bloqué. حنا tellement كاينين شغل. قال لك هذا التركي، قال لك النهار الاول كي جابوا السعيد بوتفليقه وجابوا عليه حداد، جاب بالفيستا. هذا التركي دروك راه archi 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 milliardaire. على بالك باللي عنده في 58 ولاية عنده parc spécial، يشري من عند هادو الصغار، من عند الباركات هادو تاع الحديد. على بالك كي ما عندوش، اذا ما عندوش وما عندوش وما عندوش، عنده بالك واحد ال 5000 شاحنة فولفو، الحبة نتاع الشاحنة دير 2.5 ملاير. هادو شغل يليفريو ويرفدوا الحديد من الولايات كامل ويجيبوا له عنده. واغلب الحديد روكارات وبلايك وحديد مسروق من عند الدولة. لا لا لا، الاكثرية الحديد déchets. شوف شوف، نزيد نعطيك هذه النقطة الاخرى برك ونهبط سيدي احمد، واسمح لي ما طولت عليك.